حياكم بالزبدة، معاكم خالد، واليوم راح نشوف الامازون ايكو شو. هذا احد الاجهزة في سلسلة الامازون ايكو. اللي نعرفه عن الامازون ايكو انك تقدر تسأل اسئلة، يشغل لك اجهزة ذكية في البيت، لكن هذا في شاشة. يقولك تقدر تستعمل فيه موسيقى، تحط اشياء بالكالندر، تدو ليست، يعطيك حالة الطقس، تحط تايمرات. Hello, your Echo device is ready for setup. الشاشة فيها تاتش، فأنا الحين جاي بضبط الجهاز على الواي فاي اللي عندي، فأقدر أحط الباسورد بالتاتش. أوكي، عشان تشغل الجهاز لازم يكون عندك أكاونت بأمازون. الجهاز هذا حاليا بس تقدر تستخدمه باللغة الإنجليزية، وإذا تبي تشتريه هو علشان يكون منبه، عندك الأمازون إيكو سبوت اللي هو جهاز صغير حق إن تحط منبه يم الفراش، وهذا الجهاز يبي له ريفيو ثاني. Updating your Echo device. يبي له أبديت. Your Echo Show is ready. الجهاز فيه دقمتين من فوق تزيد وتقلل من الصوت، وعندك ايضا تسوي له ميوت علشان ما يسمعك. مثلا انت قاعد تطبخ وتبي تحط تايمر حق بيض مفيوح، تقول Alexa set a timer for eggs 2 minutes. Eggs timer, 2 minutes, starting now. Alexa set a timer for 4 minutes for French fries. French fries timer, 4 minutes, starting now. إذا عندك أكثر من تايمر يحط لك شنو التايمرز والأوقات عشان تخلص مثلا اللي قاعد تطبخه وتسويه. بنفس الوقت على ما يخلصون التايمر بشغل أغنية. Alexa play Oceans Away on Spotify. Oceans Away by Arizona from Spotify. كلمة الحين بتسوي الميكروفون اللي فيه سمع صوتي فوق الأغنية، وهذا شيء وايد حلو الصراحة. Alexa show me the trailer for Black Panther. Alexa go home. That we have yet. Alexa call myself. Calling Khaled Nassar. قاعد أدق على نفسي بالجهاز. هذا احنا الحين هني والألكسا شغال هناك. يعني إذا أحد كان بالصالة وأنا أبي أكلمه، أقدر أنا بتليفوني أدق عليه وأكلمه بالأمازون إيكو شو. Alexa, how do I make lasagna? Okay, for lasagna, here's a few recipes. Lasagna. Linda's lasagna. Cook it until it's nicely browned. Alexa stop. وايد شغلات تقدر تسويها بالجهاز هذا. ما عندي هنا أجهزة ذكية أقدر أوريكم أن أقدر أستخدم الألكسا أبطل فيها أجهزة ذكية. الحين حاليا أنا ما عندي شيء بالاستوديو، لكن أنت قاعد تقول لها مثلا ألكسا بطلي ليتات البيت، جرس ذكي في كاميرا، تقدر تستخدم الجهاز هذا تشوف منه برا بيتكم مثلا. مو كل الأشياء هني يشتغلون عندنا بالكويت. يعني فوق إنه هو أمازون إيكو في شاشة تستخدمها علشان في ناس عجبهم الامازون ايكو، لكن قالوا ان في بعض الشغلات يعني لما نسال ما يعطينا كونتنت، يعطينا حكي. يعني لما اسال سؤال ابي اشوف يعطيني كونتنت، ابي محتوى انا اجرب واستخدمه، يعني واجرب فيه شغلات، او اشوف مثلا الانجريدينتس حق الاكله المعينه. فهذا الجهاز حق الناس اللي كانوا يبون زياده من الامازون ايكو. سهله الاستخدام لكنها هي فقط الحين باللغه الانجليزيه. الامازون ايكو شو جهاز وايد حلو، عجبني. تحطه في المطبخ، تحطه بالصاله، وايد في شغلات، وكل يوم الالكسا قاعد تتطور. وحاليا الكسا هي مكتسحه السوق من ناحيه الاجهزه الذكيه، وراح تشوفون ثلاجات، تلفزيونات فيها الكسا. Alexa, can you play YouTube? Currently, Google is not supporting YouTube on Echo Show. للأسف حاليا في مشكلة بين أمازون وجوجل، فالجهاز هذا ما يقدر يشغل لك فيديوهات يوتيوب، لكن عنده القدرة لأن نقدر نشوف إنه يشغل مثلا فيديوهات على أمازون برايم، لكن بسبب الخلافات يوتيوب ونتفليكس الحين مو شغالين على الجهاز هذا. Alexa, how's the weather? In Bayonne, it's 18 degrees Celsius with clear skies. Alexa, what's the traffic to the avenues? Sorry, I couldn't find a route between your locations. اوكي، شوف ان أليكسا مو قاعد يستخدم الجوجل مابس، وهذا الشيء انا يعجبني في الجوجل هوم، انها تسأله عن زحمة الى مكان او موقعك وشنو في المطاعم اللي حواليك باستخدام جوجل مابس. أليكسا او امازون ايكو ما يستخدم موقعك هنا بالكويت، ما يستخدم الجوجل مابس، وهذا الشيء هم سلبية اخرى في هذا الجهاز. اذا سألت جوجل هوم Hey Google, what's the traffic to the avenues? On your way to the avenues, traffic is light as usual. It is 13 minutes by car. I've sent the directions to your phone. هذا الشيء وايد حلو بالجوجل هوم،
الامازون ايكو اعطونا اياه سايت الغانم موجود عندهم في معارضهم وموقعهم الاونلاين، شوفوا عندهم. اذا عجبك هذا الفيديو سوي لايك، وانت مو خسران تسوي سبسكرايب هني، اضغط على وجهي راح يطلع هني بالشاشة، اضغط على الوجه اللي هني موجود راح تسوي سبسكرايب حق قناتي، تفيدك وايد وانت مو خسران شيء. واذا تبي تشوف فيديوهات اخرى موجودين هني تحت ايدي، يمكن بهالطريقة هذه تبين. بس عندي شيء بعد؟ ما عندي شيء. سبسكرايب فيديو.